والماضي، ما باغي دينا نعومو في شي بحر ولا نتبردو ولا نشطو والو. قولوا شي طوموبيل ما خداماش بحال داك العام، خلينا ديما في الدار، ديما مجرجره، ديما طيبها طيبها، دير دير دير، في الخمد نش البحر. عقل لمك فيها عقل. انا ديما كنقول لك حاجة ما كدير ليا والو. تا اش من التيا، اش من قال لك طياب طياب طيب، ديما العدس العدس وراه اللوبيا. وفي الصيف واخا نكونوا اش كنديروا كاع، صافي غدا قولي لهم دغيا يجمعوا حوايجهم ان شاء الله، يمشيو يخرقوا داك البحر كاملين. مال اختي، ما جاك الصهد؟ انا عييت. صافي صافي، حتى شوية نعطيك 2 درهم تمشي تشري بها جوج بولو ديال درهم ديالك. ناري عييت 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 على الصهد وعلى حراره. يا لا وليد، دويت لكم مع المعطي، غدا جمعوا حوايجكم ويلا للبحر، كما قال ان شاء الله تغرقوا كاملين فيه، حتى واحد ما يرجع. الله الله، شهاد دعاوي يا ماما، قوي على دعاوي. يلا واش واجدين؟ يلا يلا تبعوني، غبر بكم الشقف كاملين، شو تغرقوا نتوما كاملين داك البحر. الله خلاها سلعه. اش من بحر، اش من بحر، تبحروا هنايا. زيدوا زيدوا زيدوا، تو لا حول ولا قوة الا بالله. شيفور الا كنت راجل قلب هو الشيفور، الا كنت راجل قلب هو الشيفور، الا كنت راجل قلب هو الشيفور، الا كنت راجل قلب. هذوك البقرتو ما سكتوا عليا، لا ما نصدق دايرة لكم بصح. ها وجهي وها وجهكم، ها وجهي وها وجهكم، بلاتي عليكم نتومايا. ويلا نعطيك شو هذا الليل غنوصلو حنايا للبحر في الليل، واش غنبات ولا شنو؟ وما سكتونا، قلتوا لي دينا للبحر غاديكم للبحر، ما باغيش تسكتوا هلا يسكتكم. 2,000 years later. الله اكبر، فين هي امكم؟ اويلا سينا عند كل حاجة، تا بابا ما جبنا معانا لا ماكله ولا والو. صافي واخا، خليوها، يلا نتهناو منها الصراحه. اه بابا، والله الا بصح خلينا نتهناو منها. مريم مسخوط دخل داخل، تاجا مسخوط، تاجي تاجا غط يا مسخوط باباك. بلاتي انا غنمشي دابا نحيط هاد الحوايج هادو، تشوف لمك، غادي نوريك. بلاتي صحابك زعما باك ما كيعرفش يعوم ولا شي حاجه. يلا هاني لبست الحوايج، هاني جاي لمك، هاني جاي، هاني جاي لمك، هاني جاي، انوري يمك اللي توضرات قبيلة. ها بلاتي عليك، وعتقوني، عتقوا الروح، كنموت كنغرق. شاهد باقا ما لقيتيش بابا. اويلا ها هو، وي ناري غرقان كيموت ولا بابا. Oh mon Dieu، شي واحد غرق وقيلة، تعالوا. او مسكين مريض. شوف خويا، ما تخاف ما والو، حنا غادي نعتقوك باذن الله. يلا زيد هنا نشوفوا الراديو واش بقى عندك الماء في الكريته ديالك ولا لا. اولي مال هذا؟ اسمح لنا، كان عطب تقني هو اللي جالو هكا. بلاتي حنا نشوفو دابا شنو عندك في الكريشه ديالك عند خارج. اويلي ضربتي في راسك ولا شنو؟ انت اصلا باينة في مصدع. زيد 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 بحالك هكاك، يعني حنا نحطوك هنايا. اويلي طاح، ويلي ويلي ويلي، غيجري عليا المدير. صافي خليها تماك، صافي ها هو تقاد راسك. شخرج عليا، الله ياخذ فيك الحق، الله ياخذ فيك الحق في هاد النهار بنيتي.